وسد النهضة ممكن يقع لوحده؟ السؤال ده ناس كتير سألته الأسبوعين اللي فاتوا بعد ما حصل زلزالين في أثيوبيا قريب من السد في ظرف أسبوع واحد يوم 8 واحد يوم 15. بعدها ناس كتير طلعت قالت إن السد قريب هيقع لأسباب جيولوجية. هل الكلام ده ممكن يحصل فعلا ولا ده أي كلام؟ تعالوا نشوف. السؤال اللي لازم نسأله في الأول هو لو انهار فعلا بعد ما اتملى دي حاجة كويسة ولا هتضرنا؟ السد مبني إنه يحجز 74 مليار متر مكعب من المية. لو اكتمل ملء السد وبعد كده انهار يبقى قول على السودان يا رحمن يا رحيم، مدن وقرى بالكامل هتغرق. أما بالنسبة لمصر فالتأثير هيوصل لنا أقل بكتير، عشان بين سد النهضة والسد العالي حوالي 2000 كيلو متر، ودي مسافة كبيرة. والسودان كمان فيها سدود كتير هتقلل من سرعة المية، والمية هتحتاج حوالي 6 أيام عشان توصل لنا. يعني التأثير على مصر في حالة الانهيار مش هيكون كارثي، بس طبعا اخواتنا في السودان هم اللي هيتضروا جامد في حالة انهيار السد. نرجع بقى للسؤال الأساسي، هو السد فعلا ممكن ينهار لأسباب جيولوجية ولا لا؟ ده صدع شرق أفريقيا العظيم. ده شرخ في القارة الأفريقية من ناحية الشرق بسبب حركة تكتونية بتحصل هناك اسمها الحركة التباعدية Divergent Tectonic Movement. والصدع ده واخد شرق أفريقيا كله من تحت لفوق ومعدي من نص أثيوبيا بالظبط. والصدع ده مش حاجة جديدة، ده شغال بقاله 30 مليون سنة بيتكون. ومن أكتر البلاد اللي متأثرة بالصدع الأفريقي إن لم تكن أكترهم هي أثيوبيا، اللي الصدع قطعها من النص ومسبب فيها براكين نشطة زي إيرتا آلي، واحد من أكبر براكين أفريقيا كلها، ومسبب كمان زلازل مستمرة. والمسافة بين الصدع الأفريقي وسد النهضة مش كبيرة، حوالي 675 كيلو بس، يعني معرض إن لو الصدع شخط فيه هيوقعه. الصدع الأفريقي بيتحرك ويوسع كل سنة حوالي 10 ملي، متوقع إنه ينفصل تماما عن باقي أفريقيا بعد من 5 ل 10 مليون سنة. وكل ما هيتحرك كل ما هيسبب زلازل جديدة، ممكن بعضها قوتها تبقى مدمرة وتقدر تدمر منشآت عملاقة زي سد النهضة. بس السؤال امتى؟ بص، آخر حاجة ينفع تسألها للجيولوجيا هي امتى؟ الجيولوجيا حبالها طويلة جدا واستحالة تتوقع الحركة الجاية هتكون امتى. بسرعة يا حاج الله يخليك. يا عم الشارع فاضي. جميل يا بيه. ما قلناش حاجة. الله، اطير ولا ايه؟ لا ما تطيرش يا عم. امال ايه؟ يعني ممكن نصحى بكرة على خبر ان السد انهار لأسباب جيولوجية، ممكن بعد سنة، وممكن بعد 10 سنين، وممكن بعد 1000 سنة، وممكن بعد مليون سنة. الجيولوجيا عاملة زي الحاجة اللي بتبوظ في الشقة أول سنة جواز، هي هتتصلح، بس امتى بقى الله أعلم. فلو السد هيسبب أزمة مية لمصر ووصلنا لمرحلة إن السد ده لازم يختفي من الوجود في أقرب وقت، ما أعتقدش إن انتظار الجيولوجيا هيكون أحسن استراتيجية لانهيار السد. عشان أقرب وقت بالنسبة للجيولوجيا ممكن عادي جدا يبقى بعد مليون سنة. ولو طلعت بمعلومة واحدة جديدة أنا هكون مبسوط، وما تنساش دول.